راح يصير كشتك ورحلاتك احلى ويا هاي العزبة. وهاي اكبر حجم متوفر في صفحتنا. شوفوا جمال، بسم الله ما شاء الله. القماش خشبي، لون خشبي، وهم تتكون من 8 علبة بالسعة 680 مليلتر. شوفوا جمال، بسم الله ما شاء الله. علبة تصميم مربع بهالشكل، تخلي بيه شاي، قهوة، بهارات، أي شيء حسب رغباتك. وعنده هيجي مقبض بهالشكل شفاف ونظيف، وعنده هاي جزء الشفاف ما شاء الله، تصميم حلو. وعنده شيال وقياساته كلش زين. طول مالته 35 سنتيم، والارتفاع فقط 13 سنتيم، والعرض 17 سنتيم. راح يصير كشتك ورحلاتك احلى ويا هاي العزبة. فماكو واحد يروح للسفرة وما ياخذ وياه البهارات، السكر، اي شيء يناسبك للمطبخ وللاكل. فسعره كلش مناسب، فقط 29,000.